عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين احبابي وصحابي، وكي دايرين مع هاد البرد، وكي دايرين مع هاد الشتاء والحباب والصحاب والناس اللي كيعزوني والناس اللي تيكتبوا لي commentaire زوين. ونعيمه العبديه معاكم دائما معاكم. ان شاء الله غادي يكونوا فريج، ان شاء الله حفلات، انا معاكم ان شاء الله يا ربي. وكي دايرين مع هاد البرد ومع هاد الشتاء وحبابي والناس اللي كيعزوني وتيبغوني وتانا تنعزهم وتنبغيهم. وتحية لكم كاملين وتحية للمغاربة فين ما كانوا قراب وبعاد. اليوم انا دايرة حرتوكه، الحوت ديال حرتوكه ها هو غادي نصبو. هي حرتوكه هي كتبغي ديري ليها غير التشرميله والكرافس والثومه وداكشي، ولكن انا اليوم انا بغيت ندير لها شوية ديال الخيزو شوية ديال البطاطا، عزيزه عليا انا ندير لها الخضرة. كنفرش ليها الكرافس بحال هكا، ديري لها كريفصات بحال هكا. هي اصلا هي ما كتبغيش كاع الخضرة، ولكن انا بغيتها كتجي زوينة مع هاد البرد ومع هاد الشيء. هادو الكرافس هانتوما حبابي، اللي قامه ها هي. الزيت البلدية، الثومه والمعدنوس. واخا الثومه كضرني انا اليوم، هي ما كتبغيش البصله وما كتبغيش داكشي، واخا الثومه كضرني انا اليوم غادي نصبر. هذه حرتوكه هي ما فيهاش الشوك، الناس راه تيعرفوا حرتوكه، هي سخونة زوينة، واصلا هي كدار غير بالتشرميله اصلا، ولكن انا بغيت ندير لها شوية ديال البطاطا وشوية ديال الخيزو، حيت انا مع دابا هي فيها الثومه غناكلها شوية الخضرة. دابا مطيشه ها هي محكوكه، كديرها هي الاولى، حيت دابا الماء ما كاينش، خص الماء ما يدارش، الماء خصو ما يدارش كاع نهائيا. خيزو دابا هي تبغي تفرشي لها هادشي، لانه الماء ممنوع، الماء ما كاينش كاع نهائيا، غطيب غير في لاصوص ديالها. وهي راه اصلا هي ما كدارش، ما بغيتيش دير الخضرة ما ديرهاش، بصله لا. ايوا حبابي هاد الغلا وهاد الشي راه بنادم راه ما خلاه يدير والو. البطاطا ايوا هانتوما حبابي حرتوكه، حرتوكه السمية ديال حرتوكه هي عندها داك العظم الوسطاني صافي هو اللي فيها، ما فيهاش الشوك، هي زوينة وسخونه، واللي بغى يدير ليها كاع معاها هي دابا اللي بغى يدير كاع معاها المساخن راه كتجي مزيانه، ولكن الا بغيتي دير المساخن الخضرة ما كايناش كاع نهائيا، غير الثومه والكرافس والربيع وبحال التحميره والبزار وداكشي. وديري المساخن صافي وديريها، لانه هي سخونة وزوينه كتسخن، و surtout مع هاد البرد دابا. وتحية لحبابي وصحابي والناس اللي كتدخل عندي، انا راه كنشكركم كاملين وكنبغيكم كاملين، وكنبغي الناس الزوينين والناس المحضرين والناس اللي تيحبوا نعيمه العبديه. حتى انا كنبغيكم اخوتي، والله يسهل عليكم. الناس اللي كتبغيني الله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا. وتحية ليكم وتحية ليكم، ونموت عليكم ونبغيكم.